كندير حتى شي حاجه. السيد يلاه خارج من 3 سنين، ضربت شهرين ويومين. واحد النهار جالس في واحد القهوه، حتى جاو دخلوا عندي: السلام عليكم. عليكم السلام. طلعوني، مشيت معاهم. قالوا لي خلى عليك واحد خونا، خلى عليك plan ديال الحشيش. كيديو لي الخدامه، داو لي اكثر من شي 60 واحد اللي داو ليا. وفاش كتعمر خوتي بلانات، حتى اللي ما شاريش من عندك راه كيقول لهم ديال فلان، فهمتي؟ ولكن هاد ال4 سنين الاخرى خوتي، اللي بغيت نوصل لكم، انا واخا وقع لي هادشي هذا كامل وخرجت معاهم، حتى شي حاجه. المهم هادشي كامل اللي كنبغي نوصل لكم، هي هاد ال4 سنين الاخرى خوتي اللي ضربتها، تعذبت فيها، تقهرت. راني خرجت من 3 سنين ما ضربت والو في الزنقه. ضربت شهرين و20 يوم، ردوني. خرجت عاوتاني، ضربت شهرين ويومين، صيفطوني بعامين. كي غادي دير انت تخرج وتبقى تثيق؟ ما كايناش الثقه، صافي. انا واخا قالوا لي ما باقي تبيع، ما باقي دير حتى شي حاجه، قلت لهم انا ما باغي بيع، ما باغي والو، انا باغي غير نشبع هي الزنقه، باغي نشمي ال civil. عييت، تقهرت بالحبس. السلام عليكم خوتي خواتاتي اللي عزاز، اللي في المغرب واللي خارج المغرب، وكنشكركم كاملين. واليوم خوتي جيتكم بواحد الموضوع. هاد الحلقة هادي ديال اليوم ماشي بحال جميع الحلقات اللي حطينا في القناه. اليوم حلقة خاصه، وتنتمنى من الناس يتبعوها معايا من الاول حتى الاخر. اليوم جيت بغيت نتقاسم معكم اخر مشكل ديالي اللي انا يلا خرجت منه من 4 سنوات. شنو هو السبب اللي جعلني حتى وليت كندابز مع البوليس ووليت كندير المشاكل؟ السبب المهم اللي جعلني انني مشيت ب4 سنين د الحبس. انا خوتي خرجت من واحد القبطه فيها 3 سنين، 3 سنين ديال الحبس، وبقات ليا منها شهرين و20 يوم. جابوها ليا في العفو ديال سيدنا ديال 2014. خرجت، ضربت شهرين ويومين في الزنقه، ما كندير حتى شي حاجه. السيد يلاه خارج من 3 سنين، ضربت شهرين ويومين. واحد النهار جالس في واحد القهوه، حتى جاو دخلوا عندي: السلام عليكم. عليكم السلام. طلعوني، مشيت معاهم. قالوا لي خلى عليك واحد خونا، خلى عليك plan ديال الحشيش. قلت له انا راني عاد خارج من 3 سنين د الحبس، وعلاش غنعطي لهاد السيد؟ والعداوات بزاف، وهاد الشيء هذا راه كيوقع. قال لي حنا ما عندنا ما نديرو لك. المهم عمروا ليا، صيفطوني ب6 شهور ديال الحبس. طلعت للاستئناف، خلاوني ثابت. خرجت من هذيك 6 شهور، ضربت شهرين ويومين اخوتي في الزنقه، ردوني بعامين ديال الحبس. كنمشي للحبس، كنقول لكم ما عنديش حتى 4 ريال، حتى درهم، تنمشي طويل وكنجي طويل. رنا منين خرجت من ديك العامين، خرجت حاقد، خرجت حاقد. يعني بديت كنبيع الحشيش، بديت كنبيع الدواء، بديت كنبيع جميع انواع المخدرات، استعملتها، كليتها، بعتها، ما خليت ما درت. وليت كنبيع الحشيش حدا الدار، ولاو البوليس كيجيو كيجريو عليا، ما كيخليونيش نخدم، كيخليو وحدين اخرين كيخدموا وانا ما تيخليونيش نخدم، كيجريو عليا، كيديو لي الخدامات. داو لي اكثر من شي 60 واحد اللي داو ليا. وفاش كتعمر خوتي بلانات، حتى اللي ما شاريش من عندك راه كيقول لهم ديال فلان، كيخلي عليك ال plan. نهار كتشد كتمشي انت بكل شيء، باللي ديالك وباللي ماشي ديالك. يعني انا منين شفت البوليس كيجريو عليا وانا باقي ما شبعانش حتى زنقه، ما بغيتش نتشد، بقيت هارب. صافي، زدت فيه وبقيت هارب، ما بغيت نبيع لا حشيش لا حتى شي حاجه. صافي، وليت عايش غير في الجنانات، صافي ما كندير والو. ما بعد المرة ما كنلقاش حتى ما ناكل وانا في الجنانات، ما كنلقاش حتى ما ناكل. يعني كتوصل بك واحد الحالة كتقول انك تقدم راسك كاع وما تبقاش عايش هاد الحالة هادي. الشتا كطيح عليك، ديما موسخ، ديما مرمد، حالتك حاله، يعني ما شبعاش. يعني شنو تيخصك داك الاخر؟ خصك تمشي للحبس باش ترتاح وتقبط الصحة ديالك وتنسى هاد المشاكل هادو. يعني انا ما بغيتش نمشي، قلت انا ما شبعانش ال civil، وهاد الناس هادو، الناس كاينين على برا مثلا ضاربين الاعدام في الزنقه. حنا كنهضروا بها بواحد المصطلح اللي هو زنقاوي، يعني الناس ضاربه بزاف في الزنقة وما كتمشيش للحبس. كتجي انت كتبغي دير غير شي حاجه، كيجيو كيديوك للحبس وكيعطيوك شي حبس اللي هو خيالي، ما كيدخلكش العقل ديالك، وانت درويش. وما عندكش، ما عندك حتى ما تاكل، ما عندكش الخوت، ما عندكش اللي يتبعك، ما عندكش، فهمتيني؟ يعني كل واحد خوت ولا هذا، كل واحد دابا تيشوف غير راسو، كل واحد عنده مسؤوليه، كل واحد بزاف. يعني ملي كتمشي للحبس كدوز الحبس ديالك كدوزو مكرفص. المهم السبب اللي انا كنبغي نوصل لكم، يعني هذا المشكل هو اللي جاني باش جعلني بديت كندابز مع البوليس وكنتساب معاهم وما خليت لهمش، وفهمتي؟ يعني اي حاجة كنديرها. ولني داكشي اللي كنت كنديرو انا مع البوليس، انا كنت كنكون فاقد الوعي ديالي، ما كنتش كنكون في الحالة الطبيعية ديالي، كنت كنكون واكل الدواء، مقرقب، سكران، فهمتي؟ يعني كنكون داير اي حاجه، وكنت كنهضر بطريقة اخرى وكنهضر بمصطلح اللي هو ما كيعجبش عباد الله، فهمتي؟ ولكن هاد ال4 سنين الاخرى خوتي اللي بغيت نوصل لكم، انا واخا وقع لي هادشي هذا كامل وخرجت معاهم حتى شي حاجه، المهم هادشي كامل اللي كنبغي نوصل لكم، هي هاد ال4 سنين الاخرى خوتي اللي ضربتها تعذبت فيها، تقهرت، فهمتي؟ تقهرت اخوتي. يعني ما بقاش دوك الناس اللي كنا نضربوا معاهم الحبس او كان الحبس مزيان او كنتي بزاف. دابا الحبس مخنوق وانت ما عندكش ومدمر، شنو غادي دير؟ تخيل معايا نتايا شنو غادي دير؟ ما عندك ما دير، غتبقى غير كتشوف، كاينش اللي يجي عندك، كاينش اللي يطلع عليك. الا جاو عندك والديك من 3 شهور 3 شهور او 4 شهور 4 شهور وحطوا لك واحد البريكه، راه تتحمد عليها الله. ما عندك ما تقول، بقاش كتقول انا ما خليت لهم والو. هادشي هذا اللي كيديروه معاك يفضل من عندهم، انت ما خليتي لهم حتى درهم، ومرة مرة المهم كيجيو كيرشوك. يعني داكشي باش انا خرجت. انا خوتي قلت لكم راه 3 سنين و5 شهور وانا كنصلي. انا هاد المونتيف هذا توبني، بديت تنصلي، مشيت قريت، ما خليت ما درت. علاش؟ باش نلهي الوقت ديالي في شي حاجة اللي هي زويونه نستافدوا منها. هذاك الشيء اخوتي باش خرجت انا ورجعت للور وما بقيت باغي ندير حتى شي حاجه، فهمتيني؟ يعني شفت راسي يمشيو لك الوالدين ومعذب راسك ومحمق معاك عباد الله. هادشي هذا هو اللي كنبغي نوصل لكم. شوف المشكل كيفاش بدا من الاول، يعني هذه من 3 سنين ل6 شهور العامين خصني ما باغيش نتشد. ضربت عام ونص في الزنقة بحال ضربت شي 20 عام، هي بقوة المشاكل، وانا ما ضارب والو في الزنقه، ضارب غير عام ونص. ضربت عام ونص خلصت عليه 4 سنين ديال الحبس، وما عنديش حتى طوفيطه، حتى طوفيطه ديال جد ريال حلوة ما عنديش. انا مشيت طويل وخرجت طويل، ولكني كنقول الحمد لله، الله يرزقني الصحة والسلامه. اي حاجة كيعوضك عليها الله. يعني راه واخا دير اي حاجة تبغي ديرها، راه داكشي اللي مقسمو لك الله راه هو اللي غادي تعيشو. وهادشي اللي كنبغي نوصل لهم. انا كنهضر مع الدراري الصغار وكنبغي نعطيهم واحد العبارة وباش يستافدوا مني، وفهمتي، ويشوفوا ويسمعوا بزاف ديال الحوايج اللي انا عانيتهم في حياتي. هادي عاودت لكم انا غير من 3 سنين حتى ل4 سنين، ما هضرناش على المشاكل اللي هما قبل من داكشي اللي جعلوني انني انا تنبيع الحشيش وندير بزاف ديال الحوايج. وكنت انا كنبغي اي حاجه، ولكني داكشي كنخلص عليه من عمري. انا لا بعت غير ربع ب500 كنخلص عليه عامين د الحبس. الا كليتي 500 ريال من فلوس الحرام كون اكيد انا غنخلص عامين ولا 3 سنين نمشي بها، لحقاش انا السمية ديالي دايرة بحال البلاكه ديال كوكا، كلشي كيعرفك، كبير صغير، اي واحد تيعرفك، وحتى اللي ما كيعرفناش كيسمع بينا، ماشي بشي حاجه، تيسمع بينا بالمعامله ديالنا معاه. حنا ماشي خايبين، حنا زوينين، ولكن هي الوقت كترجع الانسان كيولي في واحد. ولكن انا اللي كنبغي نوصل لك انك انت تحاول انك ما تمشيش، واخا يبغي يجرك الشيطان لواحد القنت، تحاول انك انت تغلب عليه. هادشي اللي كنبغي نوصل لك. وهادي راه هي واحد الطريف عاود من واحد القصة هضرها معايا خويا، قال لي بغيتك تعاود ليا شنو وقع لك وشنو هو السبب. قلت له انا غادي نعاودها لك. ومني بدينا نتعاودوا انا وياه قال لي والله تتعاودها لعباد الله، قال لي اللي ما عارفينش كيفاش السبب علاش مشيتي بهاد ال4 سنين د الحبس. انا قلت لكم السبب شنو هو علاش مشيت ب4 سنين د الحبس. راني خرجت من 3 سنين ما ضربت والو في الزنقه، ضربت شهرين و20 يوم ردوني، خرجت عاوتاني ضربت شهرين ويومين صيفطوني بعامين. كي غادي دير انت تخرج وتبقى تثيق؟ ما كايناش الثقه. صافي انا واخا قالوا لي ما باقي تبيع، ما باقي دير حتى شي حاجه، قلت لهم انا ما باغي بيع ما باغي والو، انا باغي غير نشبع هي الزنقه، باغي نشمي ال civil. عييت، تقهرت بالحبس، عييت. ما شحال من قبطه وشحال من عذاب وشحال من هذا والمعاناة اللي كنعانيهم في الحبس، فهمتيني؟ ما يجيش واحد اخر اخوتي تيقول لكم انا راني كندير في الحبس وانا راني كندير في الحبس. اي انا متفق معاك، كدير في الحبس وكدير في الحبس، ولكني ماشي في هذا الحبس ديال دابا. هذا الحبس ديال دابا قاصح على الانسان وصعيب عليه، وكيقول لك في السيفي الله يعطيني الحبس الله يعطيني الحبس، راه الحبس قاصح عليه، ما يقدرش يدوزو، كيدوزو هو معذب، ولكن ما كيبغيش يبين. انا كنبين لكم، انا كنقول لكم اي حاجة كنعيشها في الحبس غنقولها لكم غير باش يعرف بنادم. وتنطلب نكون خفيف على قلبكم، وتسناو مني ان شاء الله. حنا راهي كنهضروا، قلت لكم راهي شوية بشوية، انا راه ماشي كل نهار تنبغي، انا راهي تنبغي نتقاسم مع خوتي، انا راه ما عندي حتى شي ربح في هذا الشيء هذا، انا كنبغي نوصل غير message للدراري، وكنبغي نوصل علاش واخا قلت لكم ما عنديش خوتي، ولكني انا الدراري هادو عزازين عليا وتنشوف فيهم، فهمتيني؟ داكشي علاش تنبغي نوصل لهم بزاف د الميساجات، لحقاش كاين انسان اللي ما عارفش، فهمتي؟ هادشي علاش كنبغي نوصل لكم. وتسناو ان شاء الله عاوتاني مازال نهضروا معكم عاوتاني في حلقات اخرين. وتحية لكم كاملين خوتي مكانسه برجاوه من طنجه حتى للقويره، واللي خارج المغرب واللي داخل المغرب، واي واحد، واللي حي الله يطول في عمره، واللي ميت الله يرحمه، فهمتيني؟ واللي عنده شي مو الله يخليها له، واللي عنده شي باه الله يخليه له، واللي عنده شي وليدات الله يطول له في العمر ويشوفهم بخير وفي احسن. وهادشي اللي كنطلب منكم اخوتي، انا ما بغيتكمش تضيعوا، سمحوا لي اخوتي الا كنت كنبرزطكم وكنوصل لكم هاد الهضرات هادو. والسلام عليكم.